بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجه نديرها بعد ما نلونسي البروغرام تاعي هي ندخل البروغرام. اول بوطون نخدم به هو البوطون كونيكسيون. نكليكي على كونيكسيون يخرج لي هذا الطابلو. نسيليكسيوني نون تيزاتور بار ديفو ادمينستراتور مود باس تاعو ا. نكليكي على البوطون كونيكتي. بعد ما نكونيكتي نشوف نبدا عندي دوسي كونسلطاسيون ميدسان ميديكامون سيرفيس رونديفو. نبدا بدوسي، معناه أول مرة بعد ما يجيني الباسيون كليكي على البوطون دوسي، ثم نروح نكليكي على أجوتي ولا نوفو باسيون. يخرج لي الطابلو، نبدا نسيزي تيتر مسيو عبد، برينون محمد، date de naissance 01/02/1995, sexe masculin ولا féminin, groupe sanguin او بوزيتيف الى اخره. بعد ما نسيزي لي كوردوني تاع هذا الباسيون نكليكي على البوطون فاليدي. بعد ما يولي عندي ان باسيون ممكن نكرييلو دي كونسلطاسيون، معناها ندخل للبانو كونسلطاسيون. في الكونسلطاسيون عندي موتيف، دات كونسلطاسيون تندير اوتوماتيكمون اللي هي لا دات تاع اليوم. ميدسان تريتون، معناه هذه ميدسان تريتون بعد ما الى درنا سيليكسيوني راح يخرج لي اون ليست تاع لي ميدسان اللي راهم سيزي في اللوسيال. معناه هنا ممكن نزيد ان ميدسان، معناه ندير اجوتي، ندير هنا نفس الشيء اجوتي، يعطيني ان كود تيتر مسيو مراد هشام par exemple, date de naissance 04/05/1958, adresse, spécialité, téléphone, email et date de recrutement. ندير فاليدي، كليكي فاليدي، يولي عندي ان ميدسان، ندير دوبل كليك، يخرج عندي الميدسان هذا هو اللي راح يسويفي ولا دار الكونسلطاسيون لهذا الباسيون. هنا ممكن نختار ان سيرفيس، ممكن نختار دياغنوستيك، نوع الدياغنوستيك، ممكن نزيد دياغنوستيك الا ما كانش عندي هذا الدياغنوستيك في هذه لا ليست، ندير اجوتي، ندير دياغنوستيك دياغنو 01 ولا ندير دياغنو 03 باغ اكزومبل، ندير اوكي، يولي عندي دياغنوستيك، دوبل كليك، معناه هنايا نسيليكسيوني هذا الدياغنوستيك وندير انفوايي. هذه انفوايي تبعث لي هذا الدياغنوستيك هنايا في الخانه تاع الدياغنوستيك. تريتمون نفس الشيء، ممكن يخرج لي لا ليست تاع لي تريتمون تاعي ميديكال ولا شيروجيكال، ولا الا كانت حاجه اخرى ممكن رايح نسيزيها في البانو تريتمون. هنايا تريتمون عندي ميديكال شيروجيكال، ممكن ندير اجوتي وندير مثلا نقولو كونسلطاسيون، ندير اوكي، تولي عندي كونسلطاسيون، كوشي كونسلطاسيون، ندير كوشي ميدسان وندير انفوايي، راح يحط لي في تريتمون كونسلطاسيون. بعد ما ندير فاليدي، كي نكليكي فاليدي يتعمر لي البانو تحتاني، كاين اكزامان كلينيك نستعمل بلوس باش نزيد اكزامان كلينيك، معناه ممكن نكوشي دو ولا تروا زيكزامان كلينيك، مثلا هذا وندير انفوايي، رايحين يتعمروا في الطابلو تاع لي زيكزامان كلينيك. هنا اكزامان كومبليمونتير نفس الشيء، معناه كليكي على ممكن اكزامان كومبليمونتير، عندي بيلون، عندي ريزولتا تاع البيلون، عندي اكزامان راديولوجيك وعندي ريزولتا تاع الاكزامان راديولوجيك. مثلا بالنسبه للبيلون كليكي على بلوس، الا كان عندي هذا البيلون هنا ممكن كليكي عليه ندير انفوايي، معناه لازم يكون مكوشي، ندير انفوايي يحطو هنايا. سينو نقدر ندير بلوس ونستعمل بوطون اجوتي، نزيد هذا البيلون، مثلا نوفو بيلون وندير فاليدي، نسيليكسيوني نوفو بيلون، ندير سيليكسيوني هنا وندير انفوايي، راح يبعث لي هذا النوفو بيلون. بالنسبة للبقية نفس الشيء. نشوفو لوردونونس، إلا حبيت نجينيري اوردونونس لهذا الباسيون في هذه الكونسلطاسيون كليك على اوردونونس. هنايا ممكن نفتح لا ليست تاع لي ميديكامون،
مثلا ممكن ندير ريشيرش على ميديكامون باغ اكزومبل باراسيتامول، نكليكي دوبل كليك راح يطلع. ممكن نستعمل دو ولا تروا ميديكامون مثلا تي ار كذا، ندي هذا باغ اكزومبل، ندي هذا. بعد ما نكمل ندي كوشي يخرجوا عندي لا ليست تاع لي ميديكامون اللي راح نستعملهم من هذا الباسيون. هنايا راح نستعمل هذا البوطون امبريمي باش نشوفوا لوردونس كيفاش تخرج. نكليك على البوطون امبريمي، كاين الامبريمري راح تخدم لي لونتيت تاع هذا لوردونس، يخصني فيها لا دات. هنايا دات دات تاع لوردونس، وعندي نون برينون لاج تاع الباسيون اي لا ليست تاع لي ميديكامون في هذه لوردونس. نخرج معناه مثلا نفرض بلي راني غلقت البروغرام. بعد ما الى كنت حاب نرجع للدوسي تاع هذا الباسيون، كليكي على دوسي، يخرج لي لا ليست تاع لي باسيون، وشاك باسيون سيليكسيوني تخرج لي ادروات لا ليست تاع لي كونسلطاسيون تاعو. معناه ممكن كليكي دوبل كليك على الكونسلطاسيون تاع هذا الباسيون، معناه نكليكي دوبل كليك على هذا الباسيون، يطلع لي الباسيون بليس، تطلع لي في البانو كونسلطاسيون يطلع لي لي كونسلطاسيون تاعو ادروات. مثلا الا عنده بليزيور كونسلطاسيون ممكن نكريو له دوزيام كونسلطاسيون. بعد ما نستعمل بوطون اجوتي، نختار نفس الشيء، نختار مثلا موتيف، نختار سيمبتوم، ممكن نكتب تكست، ممكن نكتب ان تكست الميدسان. كاين دي زانفورماسيون اللي ممكن ما نستعملهمش، كليك على البوطون فاليدي، نروماركي ادروات بلي عندي دو كونسلطاسيون نيميرو 709 و 711 تابعين لهذا الباسيون. ممكن نكرييلو هنايا، نكرييلو مثلا اوردونونس، هنايا مود دومبلوا بار جور، وهنايا كونتيتي مثلا كيو اس بي دي جور اونطري. بعد ما نفاليدي بأونطري راح ينزاد هذا الميديكامون لا ليست تاع لي ميديكامون. امبريمي تخرج لي لوردونونس، امبريمي هذه لوردونونس راح تخرج لي في بابي مثلا A5.